السلام عليكم. السلام عليكم. محمد عقيل. سعود بوزير. طبعا اليوم حنتكلم عن سمارت ايبل. Basically we call it Youth Smart Guide، موجه الشباب الذكي. طيب اغلبكم بيسأل نفسه الآن ايش معنى دول الاثنين طالعين مع بعض على المسرح؟ ليش هم اثنين؟ ليش مو زي الباقيين بس واحد اللي طالع؟ هو ده الدرس اللي نبغى نقدمه اليوم. على فكرة يعني احنا ما كنا نعرف بعض قبل الشركة دي ابدا. بالضبط. فستارت اب باي تشويس، فريندز باي تشانس. اللي بقوله في درس لازم تتعلموه اليوم. في مقولة مشهورة تقول الحظ دائما يفضل أصحاب العقول المستعدة. Luck favors the prepared minds. إيش يعني ذا الكلام؟ لما نتقابلنا في بوسطن أنا وسعود كان كل واحد فينا عنده شغف. ما كنا نعرف إنه شغفي بيكمل شغف سعود وشغف سعود بيكمل شغفي. فمن هناك بدأت قصة سمارتبل. سمارتبل عبارة عن منتج أو يعني فكرة ذكية بتحل قضية بتواجه أغلب شباب السعودية. طبعا بالنسبة لخلفياتنا، أنا إنسان كنت أحب الكمبيوتر ساينس من حياتي كلها. كنت بدور على الشخص اللي يعمل لي منتورشيب الموضوع، يعني يقدر يساعدني إن أنا أمشي في التخصص ده كتير. محمد جاء من الجهة الثانية تماما، ما كان عارف إيش يسوي، وراح على الكونسلر وعرف ايش التخصص اللي كان يبغاه، وكان في الانتربرنورشيب. الكلام ده كان في عام 2011. قضينا تقريبا 2 إلى 3 سنين بنبحث في الموضوع. سعود كان جاي من ولاية بنسلفانيا وأنا كنت عايش في بوسطن، وبعدها سعود نقل على مدينة بوسطن وبدينا نشتغل من هناك على الموضوع بشكل أكبر. What is Smartable؟ مش سمارت ايبل ولا سمارت بل ولا سمارت. Smart able, please. So Smartable is a belief that every human is able to be smart. كل شخص قادر يكون سمارت. كيف ده الشيء ممكن يصير؟ طبعا حاليا احنا بنعتمد انه نصنف الشخص اللي امامنا سواء للعمليه الاكاديميه او العمليه الوظيفيه. بنعتمد على 3 محاور اساسيه: مسيرته الاكاديميه، ايش اللي سوى في الثانويه او التعليم الاساسي او التعليم الثانوي من ماجستير ودكتوراه، الورك اكسبيرينس، العمل اللي قاده والخبره العمليه اللي قام فيها، بالاضافه للسكيلز سواء كانت سوفت سكيلز او اذا كانت هارد سكيلز زي التايبنج زي الكمبيوتر سكيلز وما الى ذلك. بس هي المشكله از ات انف ولا هل هي كافيه؟ غالبا الشركات او الجامعات بتدور على الشيء اللي يسموه ماتيريال. غالبا في الجامعات الايفي ليج بيسموه ايفي ليج ماتيريال. غالبا ما يقدروا يشوفوا ده الشيء عن طريق الستيتمنت اوف بيربس او اللي هي خطاب الغرض من الدراسه. ده الشيء برضه ما كان يساعدهم كثير. يبغوا يشوفوا الصوره الكبيره للشخص، ما هم عارفين كيف، ايش جوانب حياته، ايش يبغى يسوي في عمره، ما هم عارفين. سمارتبل بيحاول يغطي كل الاشياء هذه. بدات من فكره انه احنا كيف نقدر نبرز الشخص بطريقه سمارتبل، انه بنبين مجالات فيه ما هي موجوده عند الناس الثانيه. مثلا شخصيته، هل هو انتروفيرت انسان داخلي او اكستروفيرت؟ هل هو انسان يحب يشتغل على الكمبيوتر ولا لا؟ هل هو انسان مثلا يحب العمل في بيئه ما تتطلب انوفيشن او انها تتطلب انوفيشن؟ كل هذه موجوده عندنا كتولز. كيف العمليه اللي بتصير في سمارتبل؟ عباره عن سمارت سي في. السمارت سي في مو بس خبرتك او مجالاتك الاكاديميه او الكريدنشلز حقتك حقت الاديوكيشن، برضو بتتضمن البيرسوناليتي تريتس عن طريق اسسمنت صممت خصيصا لاختبار قدراتك الشخصيه وايش نوع الشخصيه اللي انت تتابع معاها. الاختبارات اللي عندنا ما هي بس نتائج تطلع، الاختبارات عندنا بتسوي تجربه خاصه للمستخدم بعد ذلك. فناخذ النتائج هذه وبنعطيك التخصصات اللي انت مثلا افضل شيء لازم يعني ما بقول لك انك لازم، التخصصات اللي انت حتفضلها او طبيعه العمل اللي احنا بنشوفها افضل لك حسب شخصيتك، وانت لك حريه الاختيار بعد ذلك. هنس ذا جيميفيكيشن بارت. في الاخير هي لعبه جيم، انت بتتعدى ميشنز اكتشاف الذات، ميشنز تطوير الذات، بعدين ميشنز اللي هو الوصول الاخير انك حصلت على الوظيفه. ببساطة سعود اللي بيحاول يقوله لكم، تخيل نفسك أنت الآن خريج ثانوية ضايع مش عارف إيش تعمل في حياتك، بتدخل على سمارتبل بتلاقي مجموعة من الأدوات والمصادر التعليمية
اللي بتوجهك بطريقة ذكية، بتدخل بتقيس ميولك، قدراتك المهنية، اهتماماتك وشخصيتك في مكان واحد. سمارتبل بيوفر لك الأشياء اللي أنت المفروض تتعلمها وتركز عليها في نفس المجال اللي طلع عن طريق الأسسمنتس اللي بنستخدمها. وبعد ده كله بيطلع نتيجة بنسميها احنا السمارت سي في، اللي هو خلاصة أنت إيش وفين رايح وكيف تقدر توصل لهدفك في الأخير. رسمة بسيطة بتبين المجهودات اللي احنا بديناها. بدينا في الفكرة، اجتمعنا سوا، محمد كان عنده الفكرة، أنا كان عندي التكنولوجيا وشغفي للتحدي جديد في التكنولوجيا. بدينا في قضية الريسيرش، محمد بدأ يطبق الموضوع في الماجستير حقه، أنا بديت أتبحر في عالم الجيميفيكيشن. صممنا نموذج أولي وعرضناه على أكثر من اكسلريتر، تم الحمد لله قبولنا في فلات 6 لابس. وحاليا بنعمل ريفايننج اند فيدباك طول الوقت، بنعمل فيرجننج قبل ما نسوي الانطلاق العالمي، لأنه في الأخير بيهمنا انه المنتج اللي احنا نطلقه يكون يعني جاهز بحول الله. لذلك اي احد هنا بيحس انه مهتم وبيحاول يقدر يساعدنا في انه احنا نتحقق من المنتج ونجربه معاه، اكيد يقدر يشاركنا ويقدر ينضم معنا ويقدر يتطوع بحيث انه يخدم المجتمع عن طريق هذا المنتج الابتكاري. الناس اللي دعمونا وما قصروا، زي ما قال سعود، فلات 6 لابس، والناس اللي they mentioned us، أسامة نتو ما شاء الله ما قصر. تحية أسامة نتو على فكرة. Please follow us on Twitter. Try to يعني to reach us out بحيث انه نبغى نشوف شباب، طاقات شبابية تساعدنا، نبغى نشوف ناس متطوعين، طاقات سعودية، بحيث انه نخلي المنتج هذا سعودي 100%. يعطيكم العافية.